بالنسبة للجمعية معناها كان انتهاء الجمعية يساوي انتهاء عشرات، معناها ارزاق عشرات الناس، منهم اني وزميلي. والسيارة هذه تو السيارة هذه تشغل بمازوت وزيت، والتكلفه التشغيلية نتاع كسياره والتكلفه التشغيلية نتاعتنا احنا تشغل فيها الجمعية. هذا انجاز من الانجازات اللي قامت به حماية واحات جمنة المسؤولة عن ال hachures نتاع ستيل. القاعة هذه بدات اشغالها من اول العام، من جانفي بدات الاشغال نتاعها. رئيس بلديه ما جاوب، رئيس هذا معتمد ما جاوب، والي ما جاوب، كلهم عندي الوثائق عليهم.